بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على الملائكة المقربين. اللهم صل على الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على الأئمة المعصومين. اللهم صل على مولانا ومقتدانا إمام الهدى والعروة الوثقى وحجتك على أهل الدنيا، الذي قال في حقه سيد الورى وسند البرايا: ستدفن بضعة مني بأرض خراسان، ما زارها مكروب إلا نفس الله كربه، ولا مذنب إلا غفر الله ذنبه. اللهم بشفاعته المقبولة ودرجته الرفيعة أسألك أن تنفس به كربي وتغفر به ذنبي وتسمعه كلامي وتبلغه سلامي. السلام عليك يا حجة الله، السلام عليك يا نور الله، السلام عليك يا عيبة علم الله، السلام عليك يا معدن حكمة الله، السلام عليك يا حامل كتاب الله، السلام عليك يا حافظ سر الله. أنت الذي قال فيك قاتل الكفرة وقامع الفجرة، علي أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين، صلوات الله وسلامه عليه. سيقتل رجل من ولدي بأرض خراسان بالسم ظلما، اسمه اسمي واسم أبيه، اسم ابن عمران موسى. ألا فمن زاره في غربته غفر الله له ذنوبه ما تقدم منها وما تأخر، ولو كانت مثل عدد النجوم وقطر الأمطار وورق الأشجار. مولاي مولاي
ها أنا واقف بين يديك وذنوبي مثل عدد النجوم وقطر الأمطار وورق الأشجار، وليس لي وسيلة إلى محوها إلا رضاك. مولاي ما أحسب في صحيفتي عملا أرجى عندي من زيارتك، كيف وقد قال في حقها باقر علم الأولين والآخرين صلوات الله عليه: يخرج رجل من ولد موسى اسمه اسم أمير المؤمنين عليه السلام، فيدفن بأرض خراسان. من زاره عارفا بحقه أعطاه الله أجر من أنفق من قبل الفتح وقاتل. فأتيتك زائرا لك عارفا بحقك عالما بأنك إمام مفترض الطاعة غريب شهيد، راجيا بما قاله الصادق عليه الصلاة والسلام: يقتل حفدتي بأرض خراسان في مدينة يقال لها طوس. من زاره عارفا بحقه أخذته بيدي يوم القيامة وأدخلته الجنة، وإن كان من أهل الكبائر قيل له ما عرفان حقه، قال: العلم بأنه إمام مفترض الطاعة غريب شهيد. من زاره عارفا بحقه أعطاه الله أجر 70 شهيدا ممن استشهد بين يدي رسول الله صلى الله عليه وآله. يا ابن رسول الله، يا ابن أمير المؤمنين، أبتغي بزيارتك من الله تعالى غفران ذنوبي وذنوب والدي والمؤمنين والمؤمنات، وأسألك الإتيان الموعود في المواطن الثلاث عند تطائر الكتب وعند الصراط وعند الميزان. وقلت وقولك حق: إن شر ما خلق الله في زماني يقتلني بالسم ثم يدفنني في دار مضيعة وبلاد غربة. ألا فمن زارني في غربتي كتب الله عز وجل له أجر 100,000 شهيد و100,000 صديق و100,000 حاج ومعتمر و100,000 مجاهد، وحشر في زمرتنا وجعل في الدرجات العلى من الجنة رفيقنا. الحمد لله الذي وفقني لزيارتك في البقعة التي قلت في حقها: هي والله روضة من رياض الجنة. من زارني في تلك البقعة كان كمن زار رسول الله
صلى الله عليه وآله وكتب الله له ثواب 1000 حجة مبرورة و1000 عمرة مقبولة وكنت أنا وآبائي شفعاءه يوم القيامة فكن شفيعي بآبائك الطاهرين وأولادك المنتجبين. مولاي أنت الذي لا يزورك إلا الخواص من الشيعة فبحقك وبحق شيعتك نسأل الله أن تشفعني ونسأل الله أن يحشرني مع شيعتك في مستقر من الرحمة معكم أهل البيت معكم لا مع غيركم. برئت إلى الله من أعدائكم وتقربت بالله إليكم. إني مؤمن بإيابكم مصدق برجعتكم منتظر لأمركم مترقب لدولتكم عارف بعظم شأنكم عالم بضلالة من خالفكم موال لكم ولأوليائكم مبغض لأعدائكم عائذ بكم لائذ بقبوركم. اللهم صل على محمد النبي والوصي والبتول والسبطين والسجاد والباقر والصادق والكاظم والرضا والتقي والنقي والعسكري والمهدي صاحب الزمان صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إن هؤلاء أئمتنا وسادتنا وقادتنا ورعاتنا اللهم وفقنا لطاعتهم وارزقنا شفاعتهم واحشرنا في زمرتهم واجعلنا من خيار مواليهم برحمتك يا أرحم الراحمين.